السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اهلا حبايب قلبي في مطبخ توته، عاملين ايه؟ وحشتوني. ان شاء الله هنعمل النهاردة حاجة جميلة جدا وهتعجبكم قوي، مش مكلفة وعمايلها سهلة. انا دلوقتي معايا كيلو لبن حليب، هنحطه على النار، هوطي عليه عشان يغلي، وتعالوا شوفوا بقى احنا هنعمل ايه. انا معايا القالب بتاعي، ومعايا هنا هوت كريم كراميل. انا هاخد الصوص بتاع العلبة بتاعتي وهفضيه في القالب بتاعي. بصوا حبايب قلبي، الصوص ده جاهز. انا ان شاء الله في حلقة هعملها لكم وانا بعمل لكم طريقة الصوص والكريم كراميل نفسه. طريقة سهلة مش مكلفة خالص وهتعجبكم بإذن الله. اللي مش مشترك في القناة يا حبايبي يخش يعمل مشاركة ويفعل الجرس عشان يجيله كل حاجات حلوة انا بعملها. ده الكيس التاني. انا دلوقتي خدوا بالكم مولعة على النار على اللبن. عروسة قلبي حبيبتي، قومي كده يلا شجعي نفسك وقومي اتفرجي قوام على الفيديو دوت واعملي الوصفة ديت واعملي احلى تورتايه مش هتكلف معاكي. على فكرة يا جماعة انا بجيب الخامات بتاعتي، بجيبها كمية بسيطة مش هقول كبيرة عشان برضو بتبقى موفرة معايا. فانت لو حسبتيها الكيس ده ب5 جنيه وكيلو حليب ب15 جنيه، يعني 20 جنيه، مش هيكلفني مثلا هنقول بحسبة التورتايه اللي هتتعمل ديت بحسبة 15-20 جنيه لو انت عندك الخامات. يعني في بقى تورتايه كريم كراميل وهتشوفوها بالجمال اللي معايا دوت ب20 جنيه، يا بلاش. انا فضيت دلوقتي بكوين الكريم كراميل اللي معايا على كيلو الحليب. انا جايبه ليه كيلو حليب؟ عشان يديني سمك تقيل بتاع الكراميل نفسه. بصوا حبايبي، ممكن كمان نجيب نص كيلو لبن كفايه قوي ونحط عليه كوبايه ميه من الحنفيه، نمشي نفسنا ما نعقدش نفسنا من اي حاجه، وهيديني ان شاء الله نفس القوام برضو، وهيديني طعم تحفه وشكل جميل قوي. انا هسيب دلوقتي اللبن مع الكريم كراميل يغلوا مع بعض وهتشوفوا في النتيجه اللون هيتغير معايا والسمك بتاعي هيتقل مني. بصوا كل ما بقلبه اللون معايا بيتغير اهو زي ما انتوا شايفينه. اهو بصوا دخل كده في الغليان معايا، بدأ يديني اللون الكريمي اهو اللي انا عايزاه. لسه برضو مع التقليب لحد اللبن ما يغلي هيديني اللون اللون اللي هو المكرمل الكريمي اهو. دخل كده معايا في الغليان، شايفين؟ حتى بدأ يعمل معايا وش الكريمة بتاعته. انا كده بقى هدفي عليه خلاص اهو. بصوا كده هيفور معايا، هدفي عليه لحد ما يبرد ونشوف هنعمل ايه. يلا بينا حبايب قلبي، ان شاء الله يا رب الفيديو دوت يعجبكم. دلوقتي هوت القالب معايا اللي مفضيه فيه الصوص بتاع الكريم كراميل. الكراميل بتاعي برد في الحليب، انا قلبته دلوقتي عشان هفضيه معاكم في القالب. بصوا حبايبي اهو واحده واحده كده، بسم الله الرحمن الرحيم. يا حبايبي بصوا والله في النهايه هيدوكوا حاجه واو خالص، هتعجبكم انتوا لو عملتوها كمان في البيت. هنحطه في التلاجة بقى 6 ساعات بالظبط على ما يتماسك مع نفسه، ونشوف هنعمل ايه كمان. دلوقتي هنعمل كريم شانتيه بتاع التورتايه الجميله اللي احنا هنزوقها. دي كوبايه لبن حليب ساقعه، وزي ما قلت لكم انا عندي الخامات دهيت جايبها. ده كريم شانتيه، انت ممكن تجيبي حسبة 5 جنيه. تمام كده. بصوا بقى انا معايا المضرب بتاعي اهوت، هنزل على الهادي خالص الاول
اهو عشان بس ايه ما الاقيش الدنيا اتبهدلت معايا. وبعد كده انا هعلي السرعه. بص حبايبي، اللي ما عندهاش مضرب كهرباء ممكن تستعمل المضرب السيليكون، هيديكي نفس القوام برضو، او في الخلاط. زي ما قلتلك مفيش حاجه اسمها مستحيل، او مفيش حاجه اسمها مش هتنفع. شغلي نفسك باي حاجه هتلاقي الدنيا معاكي زي الفل. انا دلوقتي بقى خلاص بدأت اسرع معايا. بصوا حبايبي، بصوا بدأ يتقل ازاي. على فكرة الكريم شانتيه ده انا جايباه محلي، عشان كده ما حطيتلوش سكر. كل ما هضرب فيه كل ما هيديني القوام التقيل بتاعه اللي انا هزوق بيه التورته بتاعتي الجميله. ممكن كمان لو ما عندكيش الامكانيه ان انت تعملي الكلام ده كله، ممكن يا حبيبتي تاكليه زي ما انا هطلعه في الاول خالص وهتشوفيه معايا. وتكفي ان انت بس هتاكلي كريم كراميل جميل جدا من ايديك الحلوه، مش شرط ان انت تزوقيه. بس انا عشان عندي الامكانيات والحاجات دي موجوده عندي، فحبيت ان انا اوريكم بعد ما تعمليه وتيجي تزوقيه هيديكي في النهايه ايه، تورتايه جميله تفرحي بيها اولادك. بصوا القوام بدأ يتقل خالص معايا لدرجة ان المضرب بيمشي معايا بالبطيء اهو. بتعجبني قوي قوي الكريم شانتيه كده وانا بقعد ازوق فيه بالمضرب. بصوا بعمل ايه، بيديني شكل جميل قوي. حبيبتي لو عجبك الفيديو اعملي لايكات واعملي مشاركة عشان ينزل لكم كل جديد. ايه الجمال وايه الحلويات ديت. تمام كده، كده انا كده خلصت. شايفين التقل بتاعه، بجد حاجة جميلة قوي والله العظيم. طريقة سهلة قوي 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 وهتعجبكم. وحتى اللي مش هيعرف يعملها بالمواصفات السهلة دي هيقوم يتشجع ويعملها، وهيبقى فرحان انه مطلعها من ايده كده. انا دلوقتي هحطها بقى في التلاجة بتاعتي لحد الكريم كراميل اللي عندي ما يتقل معايا، ونشوف هنعمل. بصوا القوام يا حبايبي، بصوا. يلا بينا نشيلها في التلاجة. ما شاء الله، بصوا بصوا بقى الجمال اللي انا هعمله دوت. انا هقلبها بقى معاكم دلوقتي وربنا يستر معانا، بس ان شاء الله هي هتنزل ويايا تمام. انا بحاول كده افرخها بالسكينة عشان تنزل معايا ثابتة باذن الله. بس كده حبايبي، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله ادعوا لي كده تنزل معايا في الطبق، محدش يضحك عليا. يلا حبايبي، انا متعوده طبعا على الحاجات دي وعارفه ان شاء الله هتنزل تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه الجمال ده وايه الحلويات ده، سموا معايا يلا يلا يلا. اوبا، ايوه كده. ايه رايكم بقى، تحفه صح؟ دي بقى ممكن ناكلها كده حبايبي، اللي مش عاوز يزوقها مفيش اي مشكله، هي اصلا شكلها جميل من غير اي حاجه. بصوا الصوص الجميل ده سايح فيها ازاي، بيقول لكم تعالوا كلوني. هنعمل ايه بقى دلوقتي مع بعض. انا المضرب دوت اللي هزوق بيه بصراحه ربنا يعني عزيز عليا قوي، يعني بقاله كتير جدا جدا معايا، ومش عاوزه ان انا استغنى عنه. عندي اللي هو الكبير واقدر ازوق بيه مره واحده، بس انا لا، انا بكتفي بدهوت يعني بيريحني نفسيا. بصوا حبايبي بقى، انا باخد دلوقتي الكريم شانتيه وهتشوفوني هعمل معاكم ايه بالظبط خطوه خطوه. طبعا عشان انا مش عايزه برضه اطول معاكم الفيديو، انا هعمل وردتين كده معاكم وبعد كده هكملها للاخر وهرجع لكم. بصوا هو القمع صغير خالص، بس مش عايزه اقول لكم بجد يعني تحفه معايا. انا بملاه كده بمعلقه صغيره، عامل زي الايس كريم على فكره، بسكوتة ايس كريم. بس هقفله بقى دلوقتي بالغطا بتاعه.
يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. نعمل مع بعض بقى الورد اللي هنزوق بيه الطبق بتاعنا. زي ما قلت لك حبيبتي كده، عملنا كام ورده. هكمل بقى الطبق وارجع لكم تاني ان شاء الله، عشان مش عايزه اطول عليكم الفيديو بس. يلا بينا، باي باي. ايه رايكم بقى في الحلويات ديت؟ ما شاء الله، بصوا جميله ازاي. تعالي بقى هنزوقها بايه. انا عندي خرز هنا شوكولاته، شوكولاته كاكاو وشوكولاته بيضه، وعندي هنا كريز، وعندي هنا لوز، وعندي بندق. تعالوا نشوف احنا هنعمل ايه مع بعض. هنحط هنا اهوت اللوزايه دي في النص، ونحط كام وحده بندق كده برضو حوالين الورده الكبيره اللي في النص بتاعتنا. زي ما قلت لك يا حبيبتي، ممكن كمان تجيبي السوداني تكسريه وبرضو ترشي رشه كده عليه جميله، ونكتفي بكده اهوت. مش شرط كل الحاجات اللي معايا ديت. انا بحط هنا بقى الكريز على كل وردايه، عشان كده انا سميتها تورته الكريم كراميل. قوموا حبايبي جربوا الطريقه ديت، والله انتوا هتدعولي وهتفرحوا ولادكم بيها قوي. انت نفسك هتفرحي بيها لما تلاقيها في النهايه كده اديتك المنظر الجميل ده. بصوا حتى الكريم شانتيه، يعني لو جبتيه ب5 جنيه هتاخدي ربعه بس. بصوا شايفين بقيته ازاي موجود زي ما هو. طبعا هستخدمه في حاجات تاني بعد كده. انا كده بقى بحط خلاص الكريز في الاواخر اهو. تحفه تحفه. انا بعشق الكريم كراميل ده يا جماعه، على فكره والله بعشقه، بالذات في الصيف كده بيبقى نازل ساقع على المعده، بيرطبها مع الحر اللي احنا فيه دوت. دلوقتي بقى هاخد الشوكولاتات اللي معايا، شوكولاتات الكاكاو والشوكولاته البيضه، وهنرص برضو كده شويه على هناوت وهنا اهو. هندي رشه بسيطه في الجناب، وبعد كده هنزل على الورد بتاعي. تمام كده. يلا بقى كده نختصر ونرش الرشه الاخيره ديت. الله الله يا جماعه، والله العظيم تحفه بجد. قولوا لي ايه رايكم حبايب قلبي. عايزه كده احلى كومنتات واحلى تعليقات، واعملوا مشاركه عشان خاطري، عشان بس اعرف ان الطبق الجميل ده والتورتيه عجبتكم. بالهنا والشفا حبايب قلبي. شوفوا كريم شانتيه ده عسل، يعني انا بعشقه. هدوق كده معلقه معاكم من حلاوته بصراحه، يعني مش قادره استنى. مش ممكن مش ممكن. بالهنا والشفا حبايب قلبي. يا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم، وتكون وصفه سهله بالنسبه لكم ان شاء الله، ويا رب اقدر اجيب لكم كل جديد يكون سهل بجد. يلا حبايب قلبي، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوش اللايك. شكلها جميل قوي، عجباني بصراحه. هنقطعها مع بعض كده عشان اوريكم القوام بتاعها، وبصراحه مش قادره استنى، عايزه ادوقها. انا عايزه اقول لكم انا بعمل دايت. يمكن انا دلوقتي العصر ادن يا دوبك، هي على كوبايه عصير بس شربتها، ومش قادره استنى لاني جوعت يعني. تعالوا نجرب كده حته مع بعض. طبعا هي لسه بقى الكريم شانتيه سايح معايا، بحاول اطلعها كده بالراحه. بصوا السمك بتاعها ما شاء الله، ما شاء الله عليها، تحفه. هي طبعا لسه هتتحط في التلاجة وتبقى ماسكه نفسها، بس مش مهم يعني، المهم الشكل النهائي اللي احنا شفناه. واهم حاجه كمان الطعم الجميل بقى. انا هخلص عليها بصراحه، يعني هغيظكم واكلها كلها. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا الصوص يا حبايبي طعمه تحفه. يلا قومي غزيهم انت كمان، واعملي تورتيه حلوه زي دهيت، وكليها خلصي عليها لوحدك انت.
بصوا بصوا بتسيح معايا من هنا لهنا ازاي، بترقص في الطبق. طبيعي الكريم كراميل عامل زي الكريم شانتيه لما بتيجي تزوقيه. بصوا بصوا الكريزايه عامل زي الجيلي برضو، الجيلي برضو كده تحطيه يقعد يرقص معاكي. ده كده الرجيم بتاعي هيبوظ. يلا اخر حاجه بقى، كفايه عليا كده، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.